الحقيقه انا حاسس ان ده كتير قوي قوي عليا. الف شكر، شكر قوي قوي قوي. اهلا بيك ويا رب تكون بخير. بيبو بيبو الله يا خطيب. الخطيب لا يستحق جائزة افضل لاعب افريقي، وكان في مجاملة ان هو ياخد الجائزة. ده مش كلامنا، ده كلام الناقد الصحفي محمود معروف. الخطيب لم يعطي لمصر والاهلي شيئا، وده بقى كلام الكابتن طارق سليم اخو الكابتن صالح سليم. الولاء للمال اكثر من الاهلي. ده بقى كلام الكابتن عبد العزيز عبد الشافي زيزو. محمود الخطيب غير واضح. ده بقى كلام الكابتن صالح سليم واللي قاله لابنه الفنان الراحل هشام سليم. الخطيب عمل زي رمضان صبحي بالظبط، قال للاهلي لو ما اخدتش اكتر واحد في الفريق مش هكمل. ده بقى كلام الكابتن مصطفى يونس. هو الخطيب فعلا اسطوره؟ بص يا عزيزي، انت كمشجع اهلاوي طبعا ده حقك تشوفه اسطوره. انا بقى جاي اهدم الثوابت واقول لك ان الخطيب مش اسطوره، هو مجرد لاعب عادي، وهوريك بالارقام والتحليلات وبالمهارات. بص، هنحسبها من كل زاويه، وهسيبك انت عزيزي المشاهد اللي تقرر هل هو اكذوبه ولا اسطوره. بس قبل ما نبدا كده ما تنساش اللايك والشير وتعمل سبسكرايب للقناه علشان يوصلك كل جديد لحظه نشره. الاسطوره، هو يعني ايه اصلا اسطوره؟ لما دورنا ورا المصطلح ده لقينا ان تعريف الاسطوره هو حكايه او قصه قديمه او مجموعه من القصص تعود الى الزمن القديم، غالبا بتكون غير حقيقيه وابطالها خارقين، وده بيكون لبث الامل في روح الناس. لما ناخد المصطلح ده ونطبقه على لعيبه كره القدم هنلاقي بقى ان اللاعب الاسطوره هو اللاعب الخارق اللي بيطلع نار من بقه، بياخد ال11 لاعب بما فيهم الاحتياطي ترقيص، وكل ماتش بقى بيجيب مش هاتريك، لا على الاقل سوبر هاتريك. طب هل احنا شفنا لاعب في التاريخ بيعمل كل ده؟ الحقيقه لا، بس لما ننزل لارض الواقع هنلاقي ان الجماهير بتاخدها العاطفه قوي ناحيه كل اللعيبه اللي بتلعب في الفرقه اللي بتشجعها. يعني هتلاقي لما تمسك ال11 لاعب هتلاقي بقى القاب كتير وما تعدش. هتلاقي المسمار والاسد والثعلب، القروان، الزعامه، الفهد، النمر، الصقر، الغزال، القناص، المدفع. القاب كتير قوي ممكن ياخدها لاعب ممكن يكون بيشارك في اول مباراه ليه ومع اول لمسه ليه كمان. ولو سالت نفسك او سالت حد هو انت ليه بتقول على اللاعب ده اسطوره، هتلاقي اللي يقولك اصل ده واخد بطولات كتير، وده جاب اهداف كتير، وده حريف، وده محترم وخلوق وجدع. تحس احنا كده مش بنقيم لاعب، احنا بنقيم صاحب صاحبه. انا ليا واحد صاحبي لما سالته عن اختيار الاسطوره يبقى ازاي، قال لي الاخلاق. الاخلاق قبل كل شيء، يعني لازم اللاعب يكون عنده اخلاق بجانب مهارته وعطائه في الملعب طبعا. على كده بقى مارادونا مش هيشم لوحة الاساطير، ده واحد لما سجل بايده قال انها يد الرب، واعتزل كرة القدم بعد ادمانه المخدرات. يعني من الاخر كده المصطلح مطاطي وملوش ماسكه، وممكن اي حد يتقال عليه اسطوره بسهوله. كتير من جماهير الاهلي ويمكن الاغلبيه بيقولوا على شيكابالا مش اسطوره، ويمكن احنا في الفيديو اللي فات شرحنا ان فعلا شيكابالا مش اسطوره. بس الراي الاهلاوي بيقول هو خد كام بطوله مع منتخب مصر؟ ده هي بطوله يتيمه، كاس الامم الافريقيه 2010، وما كانش بيشارك اصلا. الخطيب يا عزيزي خد برضه بطوله واحده بس كانت 1986، وما كانش بيشارك اساسي، ومش هو اللاعب المؤثر اللي كل لما ينزل احتياطي يجيب جول، مش هو محمد ناجي جده يعني. فكده بند المنتخب ممكن نشيله من الاسطوره. انت متخيل ان حتى الخطيب ما كانش لاعب مؤثر في ماتشات القمه؟ الخطيب جاب جولين فقط في الزمالك، وده خلال 16 سنه يا عزيزي، وبيتهيألي شيكا جاب اكتر من كده. طب خلاص احنا نحسبها بالبطولات. الخطيب طوال مسيرته الكرويه مع الاهلي حقق بطوله الدوري 10 مرات، و5 كاس مصر، وفاز مع الفريق ببطوله الانديه الافريقيه ابطال الكؤوس 3 مرات، والبطوله الافريقيه ابطال الدوري مرتين. حقيقي بطولات لا حصر لها. عندك بقى حسام عاشور اللي خد 36 بطوله مع الاهلي، وده خلال مسيرته الكرويه، واصبح اكثر لاعبي الاحمر بالفوز بالبطولات. عندك 12 بطوله دوري ممتاز، 11 لقب افريقي، 10 سوبر محلي، 3 كاس مصر. يعني لو بالبطولات
فحسام عاشور بقى أسطورة الأساطير. عندك شيكا مثلا اللي احنا قلنا في الفيديو اللي فات ان ليه هو مش أسطورة. هو الأكثر تتويجا بالبطولات مع الزمالك، حصد 17 بطولة خلال مسيرته، 4 ألقاب في الدوري، 6 ألقاب في كاس مصر، لقب دوري أبطال أفريقيا، 2 لقب في كاس السوبر المصري، لقب في كاس الكونفدرالية، 3 ألقاب في السوبر الأفريقي، وسجل بقى 69 هدف وصنع 87 هدف. خلاص احنا نشيل بند البطولات من الأسطورة. طب الخطيب مثلا كان هو اللاعب المؤثر مع ناديه الأهلي أو المنتخب؟ يبقى انت يا عزيزي ما تعرفش حاجة عن طاهر أبو زيد، مارادونا النيل، اللي حصل على لقب هداف بطولة العالم للشباب في أستراليا 1981، وهداف كأس الأمم الأفريقية 1984 بساحل العاج برصيد 4 أهداف. أهو طاهر أبو زيد ده لعب للفريق الأول للأهلي وهو عنده أقل من 17 سنة. انت متخيل ان هو في 5 مواسم في قطاع الناشئين كان جايب 240 هدف؟ انت متخيل 240 في 5 مواسم؟ عندك مثلا موسم 75-76 كان عنده رقم قياسي من الأهداف، كان جايب 49 هدف. يا شحاتة ويا معلم خلي الشبكة تتكلم. حسن شحاتة اهو ده بقى حدث ولا حرج من البطولات والأهداف وهو لاعب، وكمان بقى وهو مدرب. عندك بقى يا سيدي كأس الأمم الأفريقية 2006 2008 2010. طب حسام حسن، ولا اقول لك احمد حسن العميد؟ طب خلاص احنا نحسبها بالمتعة الكروية والحرفنة. هقول لك اسماء يا عزيزي لو ما تعرفهمش اسأل عليهم اي حد كبير، هل في احرف منهم ولا لا؟ حمادة عبد اللطيف ده بقى الحاوي الاصلي، ده كان عنده القدرة انه يرقص اي حاجة قدامه. وليد صلاح الدين، واللي ما عاصرهوش وما شافهوش حقيقي فاته كتير، بس هو كان جسمه ضعيف شوية. رضا عبد العال جارديولا للكرة المصرية، كان في شبه في جسمه كده من مارادونا، بس هو كان فعلا حريف. عندك بقى عائلة إمام، حمادة إمام ونجله حازم. أكاد أجزم إن كنت بتابع ماتشات الزمالك بسبب حازم إمام. محمود عبد الحكيم لاعب المصري البورسعيدي، أهو ده كان لاعب خماسي أصلا. شيكابالا وهو فعلا حريف وممتع وتحب تشوف الكرة في رجله. عمرو سماكة وده بقى واحد ضيع نفسه. أهو كل دول كوم، وعبد الستار صبري بقى كوم تاني. ده يا عزيزي واحد كان عنده استعداد يطلع يرقص 11 لاعب والاحتياطي والعساكر اللي حوالين الاستاد. مش هنقول ان الخطيب ما كانش ممتع في اللعب، بس مش كل لاعب عنده موهبة وعمل ترقيصة حلوة او جاب جون حلو هنقول عليه اسطورة. خلاص احنا نحسبها بالانتماء بقى، والخطيب عاشق الكيان الاحمر. مصطفى يونس الخطيب عمل مع الاهلي لما كان لاعب، زي ما عمل رمضان صبحي لاعب بيراميدز الحالي. وحكى بقى مصطفى يونس موقف وقال في يوم من الايام كان عندنا لاعب اسمه جورج الحسن. الخطيب قال للاداره انا لو ما اخدتش نفس المبلغ اللي هو بياخده او اكتر منه مش هقعد في الفريق. بالمناسبه مع كلام مصطفى يونس كان في مانشيت كده بيقول الخطيب يطلب الاعتزال. سيبك من المانشيت وركز في الكلمتين دول. زيزو يتهم بالولاء للمال اكثر من الاهلي. حقيقي بيبو بيبو الله يا خطيب. طب هو مين هداف النادي الاهلي في الدوري المصري منذ نشأته؟ مش محتاج تدور يا عزيزي، هو الكابتن حسام حسن برصيد 111 هدف. طب كابتن الخطيب جاب كام جول في الدوري المصري؟ الصراحة الإجابة على السؤال ده صعبة شويتين 3 كده. يعني هتلاقي الموقع الفلاني كاتب 108 هدف، والموقع الفلاني التاني كاتب 109 هدف. حسام حسن بقى قال إيه؟ قال إن وقت اعتزال الخطيب كان هو دخل نادي ال100 واعتزل، وإن هو جايب 101 هدف. ومع مرور الوقت الناس حبوا يغيروا الرقم علشان ما يتقالش إن حسام حسن هو الهداف التاريخي للأهلي في الدوري المصري، بس الخطيب هو أفضل لاعب إفريقي سنة 83. يجي هنا بقى دور الناقد الصحفي محمود معروف، واللي كان ليه تصريحات تلفزيونية وبيشرح إزاي الخطيب فاز بالجائزة دي. قال إيه بقى معروف؟ الخطيب لا يستحق الجائزة في وقت حصوله عليها، وإن أداؤه في السنة اللي فاز فيها كان أقل من إن هو يفوز بالجائزة. وقال أنا كنت مراسل فرانس فوتبول 16 سنة واديت صوتي للخطيب، وكمان المراسل الإيفواري، وأقنعت 9 آخرين بالتصويت للخطيب. وقال كمان إن هو كان قاعد مع عبد الأحد رئيس المجلس القومي للشباب وقال له يتصل بمسؤول مهم، وإن هو يعزم 11 فرد من الأفارقة في القاهرة ويقنعهم يصوتوا للخطيب. سيبك من كل ده واسمع الكلمتين دول. محمد صلاح لاعب كبير بس لسه بدري لما يوصل للخطيب. الكلام ده قاله الكابتن سيد عبد الحفيظ. هو الصراحة كلام حلو، بس هو أكيد مش قصده في الكورة،
ممكن يكون قصده في السن، يعني صلاح لسه 32 سنة، إنما الكابتن الخطيب ما شاء الله 70 سنة، ربنا يديله الصحة. يعني لسه بدري عليك يا أبو صلاح. يا عزيزي، لقب أسطورة مش مجرد كلمة سهل إن هي تتقال على أي لاعب، إنما من حق الجمهور يقول اللي هو عاوزه. بس حق الجمهور علينا إننا نعرفهم تاريخ اللاعب اللي بيقولوا عليه أسطورة. وأنا مش طالع أقول هل الخطيب وحش ولا حلو، وهل هو أسطورة ولا أكذوبة. أنا اللي افتكرته عن الخطيب وعن لعيبة تانية قلته، وهسيبك أنت عزيزي المشاهد تقول وتحكم، وهستنى رأيك في التعليقات. وما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد لحظة نشره. سلام.